باريلو ich will mit ihr nichts zu tun haben, ich will mit ihr nicht reden. Ich will auch nicht mit dir reden. Tamam, okay. Okay. Salam alaikum. Wer bist du überhaupt, dass ich mit dir rede? Ich wünsche dir alles Gute. Ich wollte nur Khair machen. Inshallah, Allah leitet dich recht. أنا ما حغلط معك ولا ححكي معك. ما فيك تغلط معي. ما بغلط معك. وأنا ما بغلط معك. تمام بلا أنت عم تغلط كثير يا أرجنت. عم تغلط كثير عم تغلط. ليش عم أغلط؟ شو غلط عم تغلط معك؟ أنا شفت هاي الكلمة أبو شاكر بتمك كثير عم تنحط. عرفت ما حدا جاي صوبك يا أرجنت. اعمل شغلاتك خليك محترم لعالم تحترمك. بس عم تعمل شغلات اسمع يا أرجنت والله أنا ما عم بمزح معك. عم تعمل شغلات ما حلوة. والله انا عم بحكي معك عم برجف والله عم برجف بس بضلني محترم بضلني محترم عم تعمل حركات ما حلوين يا اروغانت بس ما حق انا بعرفك شيء انا بعرفك شيء يا اروغانت بعرفك شيء ابا فاطمه فاطمه انا بعرفك شيء لا بس انت ليش بتحكي على الزلمه على بوشيدو بتقول زي الفخوجي ولك ما خصك بحكي على بوشيدو خصني صاحبي دوخ اس ماي فرويند انا بحكي على بوشيدو مش على بوشيدو هاي شيء ما بخصك اس ماي فرويند دوخ اوكي اوكي اس دايم فرويند ار 20 شهر لانج ماي فرويند بيفور ار دايم فرويند وار ich habe nicht über seine Frau geredet es ist egal es geht dich nichts an ob ich über seine Frau rede oder nicht seine Frau rede. ما خصك ما خصك عرفت انا ما غلطت معك انا ما بعرفك أنا ما ألف ما غلطت أنا معك. أول مرة بحياتي بحكي معك بس أنت ما إيش غيرت بكثير عرفت برضه ما بغلط معك برضه ما بغلط معك عشان هون في عالم عم عم بيشوفوا أنت اعمل شغلاتك اعمل أنت حر بس لا تيجي اسمع أروجانتي عم بقول لك بس والله والله يا أروجانتي هاي باحترام بقول لك إيه لا تيجي صوبنا ما تيجي صوبنا ما تحط أسامينا بتمك احنا ما بنحط اسميك خليك محترم اوكي اسمع. اوكي خليك محترم نحترمك بتضلك محترم نحترمك عم غلطك يا روز زوينا فيديو جيت روز يا من ياك يا وسخ يا نجس برال هاوف غيدني اوكي اوكي بارلو دافتاس عرفت لا تجيب اسامينا بتمك هاي هي بس تمام انت كمان لا تجيب اسم بوشيدو انا بجيب اسم مين ما بدي بتمي اذا ما بجيب انا كمان اذا ما بجيب اسمك بتمي اوكي ابو باتر wenn du ein freund hast اوكي er ist nicht dein freund und er ist mein freund er ruft dich nicht an يعني عم والله بالله اس mein freund ich schreibe jeden tag mit dem اوكي schreib mit ihm mach mit ihm was du willst und er ist ein mardelli geworden اوكي اوكي اس مردلي مش مردلي اروجانت عم بقول لك ايه بعد اخر مره يا ازاكت دوخ برودا ايش فيل دوخ نيكس فون دي ريد نيش اينفخ يوبر دين اند دي ساخ از تو خلاص تمام اس جيت ديش نيشتس ان ايش هات اسمع اقول لك اسمع اقول لك شتمبل بكم اس مردلي عم بقول لك ايه بس عم بقول لك ايه هاي بوجهك يا اس مت انزغ لويتن دي اس مت ماين كوزين اسمعني ما بعرف شربان شي ما شربان شي انا ما بشرب حبيبي واحد مثلك بشرب طيب تمام فيلاش انا بس 30 غيدي نيش زول 100 اوكي اوكي انا بس عم اسمع اربط انا ما عم بغلط معك تمام ما تقول لي انا عم بقول لك بس اخر مره لا تجيب اسم نبتمك هاي هي وهي كلها تمام ماشي السلام عليكم ايش بنش دي الف جوته ايش بنش دي الف جوته يا روح was soll das ja Warum schaffst du dich nicht? Warum nennst du den Abu Danga, ja, Barello? Dich habe ich.